السلام عليكم. بغيتو تعرفوا علاش المغربيات ما تيبغوش يجيبوا رجال من المغرب ويديروا لهم الوراق؟ سمعوا قصتي. هي قصتي احسن مثال. انا تعرفت على جيت الفعوط للمغرب وتعرفت على واحد الرجل غير في الكار. هاد السيده وقعت ليه اكبر شمس العشيه. نخليكم مع القصه ومن بعد نعلقوا عليها. اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو يبارطاجي الفيديو ويعطي الراي ديالو بكل موضوعيه في صندوق التعليقات. كنت شديت ترونسبور من الرباط لمراكش وجلست حدايا الراجل قريب مني في السن تقريبا، بينه وبينه شي 5 سنين. من المعطلين السيد عنده شهاده معطل، بدا يشكي ليا وعرفني انا برا، بقى تيسولني على الطرق كيفاش هذا، تبادلنا نوامر التليفون، هبطنا في البوز كلينا بجوج. المهم تعرفوا الطريقه من الراجل تيبغي يتعرف على شي وحده. خديت التليفون ديالي، من بعد بديت نتعامل معايا في الواتساب، وصلتي ما وصلتيش، المهم بقينا هكذا. مع الوقت حبينا بعضياتنا، بقينا على تواصل، بغينا بعضياتنا. طلب مني الزواج وقال لي انا واخا ما عنديش وكذا وهذا، قلت له ماشي مشكل ان شاء الله تجي لبرا دير الورقه ديالك وتخدم. وانا كانت نيتي انني نقلب على راجل نتزوج بحالي بحال بنات الناس، لان انا تربيت هكاك. تربيتي المراه ضروري خصها تزوج وضروري تكون في ظهرها راجل. داكشي اللي دار، تزوجنا، دار الوراق، جا عندي لاوروبا هنايا. واش غنقول لكم، انا خدامه 8 ساعات ديالي في النهار، يعني ما خداماش نص خدمه، خدامه كامله، توقيت كامل، عندي مدخل مزيان، عندي داري، ما عندي حتى مشكله. وانا عمري ما تزوجت، دي اول مره. انا جيت في الاول بكونطرا، من بعد درت ورقيه، وانا ضد انني نتزوج واحد نصراني. المهم جبتو وقنعني، قال لي انا نخدم غير في النوار باش نبقى ياخذوا لنا الضرائب وداكشي، نخدم غير في النوار وهذا. المهم نخدم في النوار. مره فاش يصرف شي حاجه في الدار انا مخلصه الكرام، داكشي كله تيتقطع لي من البنكه اصلا. مره الا جاب شي حاجه فلوسو تيخبيهم. هذا الفيديو حتى اخوان ملي كيستحق تنكونوا هابطين الدعم، المغرب كيستحق انا تنشري ماكسيموم ديال الكابيات البارطاج لعائلته، تيبدا يقول لي وصافي انت تتفهمي وداكشي شري وداكشي، وانت نشري انا باش ونجيب توصل على الرساله. نيتي. ما تنقولوش راه خلص ليا ولا راه عطيني ولا على نيتي. قنعني اننا ما نولدوش، قال لي لا بلا ما نولدو، خلينا هاد الايامات الاولين نبقاو مع بعضياتنا، نستمتعوا بحياتنا وبزواجنا، ومن بعد الدراري يجيو. فريمون هاد القصه خاصها تكون للعبره. السيد بغى يعيش 3 سنين الاولى ديالو ديال الزواج، يعني نعيشوا زواج، من بعد نديروا وليدات، وانا على نيتي كيما قال لكم النيه. المهم ربي يخلفها. المهم دازت 3 سنين، حنا هنايا في هذه الدوله هذه 3 سنين دير الاوراق، الاقامه مفتوحه. اذا كان واحد من الزوجين خدام خدمه ما تاخذ لا مساعدات من الدوله ولا والو. انا كنت خدامه ما تاخذ لا مساعدات من الدوله لا والو، هو خدام في النوار مخبي فلوسه وتسيفطو من المغرب. المهم دازت 3 سنين، خد الاقامه المفتوحه، صافي. انا ما بقى عنده حتى شي سبب انه يبقى معايا. اقسم لك بالله اخوتي دازت سيمانه، جا قال لي سمحي لي، انا حاولت نبغيك لكن ما قديتش، ما عجبتينيش وما عجبني. قلت له حتى لدابا عاد بقيتش عاجبك؟ حتى لدابا خديتي الوراق عاد ما بقيتش انايا، ما قديتيش تبغيني؟ وفين هذيك كلمات الحب اللي كنتي تقولهم ليا من الاول في المغرب، وانك مغرم بيا وانك الوحيده اللي بغيتيها في حياتك؟ وقال لي راه قلت لك هذيك الهضره غير باش نحاول انني نبغيك. قلت له لا، قلتي لي هذيك الهضره لانك بغيتي تجي للخارج، ماشي هكا. جمع خوتي، جمع حوايجو ومشى بحالاتو. حنا دابا راه في اجراءات ديال الطلاق. غتقولوا لي سيري ديري دعوه قولوا لي حيدي لي الوراق، لا ما نديرهاش، خليت ليه الله. وتنقول حسبي الله ونعم الوكيل، بان المغربيه ما تجوجوش بها، ما تجيبوهاش، راه تجي دير لكم الوراق وتمشي في حالتها. انا غنقول لكم قصتي، راه المشكل ديال العيالات انهم ما تيطلعوش يعاودوا، ما تيطلعوش يقولوا انا راه دارت بيا، انا راه الراجل دار بيا الوراق ومشى. الرجال تيطلعوا يعاودوا. للاشاره فقط بانه هاد القصه ماشي ديال هاد السيده غير كتعاود القصص ديال الناس وفقط. فريمون هادشي اللي واقع لهاد السيده كيضر في الخاطر. شحال من واحد طرا لي على بلان، بزاف د المغربيات طرا لهم نفس البلان، وبزاف د المغاربه بالمقلوب توما طرا لهم نفس البلان. لذلك خاص كلشي يرد البال في هاد الوقت، حيت بنادم الصراحه صعيب في هاد الوقت، صعيب. الثقه ما بقاتش نهائيا في هذا الوقت. خلات ولدها سميتو رد بالك في هذا الوقت، ماشي غير جي واختار الصناد ديالك. الدنيا دواره كدور. بالنسبه لهاد السيد، هادشي اللي دار لهاد السيده غادي تجي وحده اللي دير ليه الدوبل ديال هادشي. الاخوان كنتمنى كلشي يعطي الراي ديالو بكل موضوعيه
صندوق التعاليق وكل شيء بارطاجي الفيديو باش توصل الرساله